الآن غزتنا للأسف أيها الإخوة، تغزون الآن مقاطع عبر الواتساب أو اليوتيوب أو كذا، مقاطع علمية، يعني مقطع من محاضرة من درس مثلا للشيخ بن باز لابن عثيمين رحمهم الله جميعا أو لبعض العلماء المعاصرين، لكن أدخلوا عليها إيش الآن؟ أدخلوا عليها مؤثرات يسمونها مؤثرات صوتية، يعني أدخلوا عليها موسيقى، فتصير الآن تسمع قال الله قال رسوله والخلفية الصوتية لهذا الكلام إيش؟ موسيقى يسمونها هم مؤثرات صوتية، آهات وما أدري أي كان، أنت اللي تسمع صوت موسيقى، هل أصلها وتر ولا أصلها صوت بشر؟ هذا ما يؤثر، لكن أنت حينما تسمع إيش؟ تسمع موسيقى. وبعض الناس يتساهل يقول المهم هو اللي يشغل كلمة، لا، هم يريدون ينقلوننا شيئا فشيئا إلى دين الصوفية. دين الصوفية إيش هو؟ دين الصوفية الرقص والطرب في بيوت الله جل وعلا، صح ولا ما هو صح؟ رقص وطبول وكل وأدوات موسيقية في داخل المساجد، يعني صار الذكر عبارة عن غنى وطرب، فهم يريدون يوصلون إلى هذه الدرجة، لا بلغهم الله آمالهم، يريدون أن ينقلون إلى دين الصوفية، دين الطرب والتقرب إلى الله بالأغاني والطرب، لكن ما يستطيعون يأتون مباشرة الآن، فيتسللون إلينا بهذا الأسلوب. الآن صرت تسمع في المقطع عادي كلمة للشيخ بن باز بن عثيمين الفوزان وغيره وفيها خلفية موسيقية. إذا صار هذا الأمر مستساغ عند الناس ومألوف عند الناس، يمكن بكرة زي المحاضرة هذه واحد ورا قاعد يعطيك خلفية صوتية، الناس تستنكر، لا حرام، مش هذا يا شيخ، يعني حرام في المسجد وحلال في المقطع، مو أنت قاعد تسمعها في البيت، ويجي واحد يقول والله صحيح، إيش الفرق يعني؟ فينقلون الناس شيئا فشيئا، ما هو شرط أنه بيصير هذا بعد شهر بعد شهرين، الله أعلم، يمكن بعد سنوات ويمكن أقرب من ذلك، ما حد يدري. فيجب أن ينكر المنكر من بدايته حتى لا يستمرئه الناس ويألفونه، فيعرض العلم الشرعي الصحيح أيضا بالعرض السليم من البدع والخرافات، حتى نستقيم على ما كان عليه محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه.